Bon, راح نحكيو على احسن cuisinière متوفرة في الجزائر. تجي produit fini directement من l'Italie. السعر تاعها غالي غالي على les cuisinières كامل اللي راكم تشوفوا فيهم لهنا، mais طياب و la sécurité وال côté esthétique 10 على 10. وشي هو الفرق بين les cuisinières هذم اللي راكم تشوفوا فيهم وبين les cuisinières العادي، يعني la moyenne gamme؟ نقدروا نقولوا ببساطه، جماعه، هما كامل يشبهوا لبعضهم، mais الفرق راهو في la tôle، في الخامة اللي مخدومة بها ال cuisinière. تلقاوها تحكم السخانه، توزع السخانه 10 sur 10. كيما مثلا ال four لهنا، نفتحوا هذه ال Glam Gaz، شوفوا ال four تاعها كبير، ما فيهاش ال catalyseur، فيها هذا la tôle تاعها تيتانيوم، ما تحكمش لي دام. فيها bien sûr ال ventilateur تاعها، ventilateur تاعها كبيره، فيها بلاطو من نوع الرفيع. هذم les pieds تاعها، تحبوا تزيدوهم تزيدوهم. هذه طيب لك 10 على 10. هكا جماعة، شوفوا les boutons، شوفوا التفاصيل قبل ما نروحوا les caractéristiques تاعها. هذه راهي totalement en inox. هذا اللي راكم تشوفوا فيه راهو غير نيلو، يتنحى هذا الازرق تولي كامل inox. ومن الفوق ال inox تاعها من نوع رفيع جدا. les supports تاعها fonte، يعني كي تهزهم باش تحس بالفارق. هنا تجي double flamme، فيها bien sûr thermocouple وفيها ال briquet. احسن cuisinière في الجزائر هما les 5 موديل هذم بدون منازع، ما كانش cuisinière خير عليهم، وحتى في ال prix غاليين. Par exemple هذه ال Glam Gaz دير 17 مليون و990، ال prix تاعها 17 و990. هذه professionnelle، هذه كي طيب فيها طيب لك ماكله professionnelle 10 sur 10. هذه راهي تاع الطليان وتجي produit fini من الطليان. يعني دركا نشوفوا les produits اللي في الجزائر، نادرا ما تلقى حاجة produit fini، parce que محتمل لهنا يتركب كلش. Donc هذه دير 17 و990، هذه professionnelle. نروحوا الموديل نفسه بعد في ال 90، هاو ليكم التفاصيل. هذه ال prix تاعها 15 مليون و980 الف، 15 و980، 90 سنتيمتر. وكاينه نفسها وهي في ما قلت لكمش ال prix 15 و980. نروحوا نفسها بعد وهي في ال 80 سنتيمتر. حاجة بسم الله ما شاء الله، كي تشوفوها بعد تقنعوا، يعني تشوفها بعينك تقنع باللي هاد ال cuisinière راهي يعني différente على les cuisinières الاخرين. هذه دير 14 مليون و570، 14 و570، Glam Gaz تاع l'Italie. نروحو ل 64 feux، 64 feux، هاي ليكم تجي miroir. شوفوا les boutons، شوفوا التفاصيل. هاو ال four تاعها تجي غاز غاز. هذه la tôle، هذه la matière grise، هذه تحافظ على الحرارة، توزعها، يعني كي تحط انت الطبخة تاعك ما تلقاش بلاصة محروقة، بلاصة نص طياب، بلاصة تلقاها كامل طايبة. قلنا 100%. فيها les pieds، فيها tourne-broche، made in Italie. ال prix تاعها 11 و590، 11 مليون و590. وكاينه ال professionnelle، هذه professionnelle quatre feux. Double flamme لهنا، fonte، les boutons en inox. قلنا جماعة شوفوا التفاصيل اللي يخلقوا الفرق في les modèles. هذه السعر تاعها 14 مليون و250، 14 و250. Donc اللي قدروا ربي ويحب حاجة la haute gamme، هذه هي أحسن ماركة Glam Gaz المتوفرة في الأسواق الجزائرية بدون منازع. هذا ال live اللي خاص بال cuisinière Glam. نعاودو live واحد اخر، نكوبيو هذا ونعاودو واحد اخر ونزيدو نديرو live على produit خلاف. قام.